المدرب اللي ما دايرش يخاف في هذه المباراة هو اللي غادي يفوز. خوت، في هذا الفيديو غادي نشوفوا رد الفعل ديال الاعلام المغربي، خصوصا على اذاعة راديو مارس، على المقابلة والمواجهة الصعيبه اللي غتجمع ما بين فريق الجيش الملكي وفريق الرجاء البيضاوي برسم الجولة 17 من البطولة الاحترافية 2023 2024. هذه الدورة اللي غتكون حارقه، خصوصا غتكون بين اكبر الاندية في البطولة الوطنية واللي كيتعلاو الصدارة واللي كيتقاسموها ولو بفارق الاهداف بالنسبة لصالح الجيش الملكي، اللي هما الجيش الملكي في المرتبة الاولى والرجاء في المرتبة الثانية برصيد 36 نقطه، بعيد كل البعد عن المطارد نهضة بركان ب 10 ديال النقاط او حدود الساعة وصلت الى 13 نقطه. الخوت نشوفوا، ما تنساوش تخليونا في commentaire رجاوي، ودادي او فراوي، وتخليونا واحد j'aime like لهذا الفيديو. نتمنى لكم فرجه ممتعه. اهم، هذا هو الاهم. والخير فيما اختار. نهضروا شوية على الكلاسيكو، الجيش والرجاء، الجيش والرجاء. الجيش والرجاء هذا.